كي داز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، بصحة جيده. المهم اليوم غنشارك معكم واحد الفيديو اللي زوين، غتعرفوا البلايص اللي كنتقدى منهم واللي كناخذ منهم السلعة ديال ال cake design، داكشي اللي كنخدم به. المهم باش تمشيو فين، خليكم مع الفيديو حبيباتي. المهم باش تجيو للمحل، انا دابا راه في موسكوفا، يلاه طلعت، غتلقاو هنا فين كاين البولمان ديال 43 وكاين هنايا المترو ديال موسكوفا. المهم غتمشيو نيشان، انا غنشد معكم يعني باش تعرفوا المحل فين جا بالضبط. الناس اللي كتبغي تاخذ شي حاجة ولا اللي باغا تصايب غير طورطه لوليداتها هي بلا ما تشريها، ما نوقفوا حنا في رزق حتى شي واحد ولا اللي خدامه نيت، ماشي مشكل. المهم نوريكم، حيت شحال من واحد كيكون واحل وما عارفش هذاك الشيء علاش. المهم انا نقطع ونمشي معاك. يعني من بعد ما قطعت من تما راه تقدر تنزلوا حتى في هذه ديال المترو. المهم كاينه هنا الفارماتشيه، كاينه هنايا كافي نابولي. المهم تمشيو نيشان. هاد الفيديو دايرها البنات حتى الناس اللي كيقولوا لك لا والطورطه غالية وهداك الشيء فهمتي، كيبغيو شي حاجة اللي رخيصة ولكن ما عارفينش ان ال qualité ديالها كتكون طالعه، au même temps ال matériel حتى هو غالي البنات. راه ال matériel واخا غيبقى عندك، ولكن راه داك الشيء اللي كتخدمي به كيكون غالي، يعني راه ما رخيص. المهم غتمشيو من هنا نيشان، ما عندكم فين تدوروا. المحل كاين هنايا. انا واخا غنطول عليكم الفيديو شوية ولكن ضروري نصور معاكم باش تعرفوا وندخل حتى المحل راه déjà مصوره لكم فيه، نعاود نصور لكم الجديد اللي فيه وشنو كاين. المهم قطعوا. المهم ها حنا وصلنا ليها البنات. هذا هو المحل دولتشي كيتشن هو هذا. المهم الكبيدات انا دويت معها قلت لها نصور فيديو، قالت لي va bene. المهم هذا ها هما les moules ديال السيليكون اللي هنا، وها هو ال prezzo ديالهم ولا البنات غيبان لكم 18 26. هادو ديال les cupcakes. Cioè, nel senso, avrò mai pasta. Può mettere esatto il tuo, però questi sono un po' più per aromatizzare la crema, diciamo, quindi no, se lei vuole una cosa che gli faccia l'effetto della marmellata. les cercles البنات، هادو ديال les cakes كاينين هادو، كاينين الاخرين غنصور معاكم. هنا كاينين الكراطنه البنات، وهادو هما اللي كنستخدم انايا البنات. هانتوما يبان لكم ال prezzo ديالو، هادي غير ديال 30 في 30 6.50 اورو. انا يلا خديت هادي ب7.50 اورو. هذا البنات الدعامات راه كاينين او كاينين هادو. Vabbè, io direi che magari da adesso possono già divertirsi. Sì, sul sito c'è و les bords البنات هانتوما هادو غير المربعين. يلا خديت هذا حتى هو 6 اورو. Bello, bello, bello. Poi qua c'ho anche verdi e poi ho preso uno super colorato. E poi a casa. المهم قلبت لكم الفيديو حيت كاينين الناس تما. Questo ها هو signora, ال pistola البنات. non ce l'hai in altri colori questi? شوفوا الثمن 115. Più comodo per quello che non perché mi sono Les moules هنا كاين هاد ال moule 33 اورو. غير باش تعرفوا الاثمنه وتعرفوا انني ما كنكذبش عليكم. Questo è bello natalizio. Questo è bello sempre. Non c'era un altro così? No. وهنا كاين هادو ديال les cupcakes. Multipli, no, ci sono questi grandi, ma no. Questo sono. No, ci sono le confezioni così Però sempre in oro, o argento. Anche la stessa. كاينين هادو ديال ال sablé. Eh no, se no ci sono tutte queste, cioè qui ce ne sono molti, però sono più. وكاين البنات راه الاثمنه. Sì, ho preso già questo. Adesso ho preso questo, vabbè, per ora basta. ها نتوما البنات هادو ديال الشوكولا. الا بغيتو شوكولا دبي قولوها ليا. كاين هذا ديال الشوكولا داير 14 اورو. No, questo è cioccolato. È a فيه base يمكن di ثلاثة. cioccolato. Questa è ghiaccia. Ha presente quella che si mette sui هادو les cupcake? décorations اللي كنزينو بيهم. Questo sa di cioccolato, questo prezzo 4 اورو. perché la base è proprio diversa. Preso come questo. هنا المولات No, perché questo ho fatto carino. باش كنليسيو. Questo non so come farla. Ho paura che dopo non mi vedano. Però l'effetto, come dice lei, è lo stesso. وعندنا هنايا الشوكولا البنات راه تقاده. Stessa resa. Queste sono عندنا الشوكولا هذا ديكورا هو اللي كنخدم به ولا كالبو ديكورا البنات راه هذا فيها 250 غرام ب 9 اورو 50. كاين هنا الورد المهم كاين كلشي. Ma smart. كاين هنا هذا ديال CMC البنات الجليكوز. شوفوا الاثمنه 4 اورو 50. وكاين حتى ال pectine اللي ما كتعرفوش البنات وما كتلقاوش و agar agar ها هما راه 7 اورو اللي دايرين. وكاينه كريمة الزبدة حتى هي موجوده. المهم هنا كاينين الاقماع اللي كنخدموا بيهم وهادو حتى هما. المهم هنا كاين كلشي. Ma في واحد حد Dove le apre? Questi ce li ho. Les spatules كاين كلشي البنات. No, il grigio no. وهنا البنات كاينين هادو les coloranti كاينين جيل كاين كلشي. هذا زوينين خديت من هذا وخديت حتى هاد الزرق. هادو كيكون صعيب انه يخرج ليكم. كاينين هادو. واللي بغيت نشارك معكم البنات هاد عجينه السكر هادي بالضبط زوينة زوينة بزاف زوينة ورطبه وفيها الوان مختلفه. وهنا كاين Color Mill البنات واعر وخطير وال noir ديالو كيخرج اللون خطير الكبيدات. المهم انا خديت داكشي اللي خاصني. طلقت معايا شي تقى ديال الدار. ايوا شاده الطريقة عييت والله الا عييت البنات الكبيدات. المهم من بعد ما جيت قلت علاش لا نشارك معكم داكشي اللي خديت. خديت عجينه السكر البنات حيت بغيتها ديال بغيت نصايب طورطه ديال الحنة وباش يخرج ليا اللون دغيا داك اللون يعني داك الخضر الملكي. خديت هاد الجل واعر زوين يعني تقدروا ديروه في عجينه السكر. خديت هاد الخضر ملكي هذا دايرين فيه verde bosco وهذا دايرين فيه bleu navy. هذا الزرق ديال بصح. وهادو حيت جربت داكشي علاش خديت منهم جوج جوج. ال colorant تاع البنات كيدير 3 اورو ونص للواحد باش خديتهم. وخديت 4 ديال عجينه السكر. احسن عجينه السكر البنات هي هذه اللي كنخدم بها احسن ماركة كتجيني زوينة ورطبه. ها نتوما غتبان لكم من هنا déjà معجونه مقاده ما كتعذب ما كتمحن. خديت هذه خديت منها 4. هذه شحال فيها؟ فيها 250 غرام وحاله للبنات ها باش تشوفوا 250 غرام دايرة 4 اورو الوحدة. وخديت هاد الشوكولا لاتيه ديال ديكورا، حتى هو فيه 250 غرام. ها هي مكتوبة هنا الفوق. وفيه من 32 كاكاو، 32%. هذا البنات خديتو بشحال؟ يمكن شي 9.5 اورو الوحده الا عقلت مازال. ايوا صافي، وخديت هاد ال bol ديال الكيك، هذا راه فيه 36، داير 6 اورو. وخديت كرتونة ديالو، ها هي البنات، حتى هي راه فيها 36 في العلو وفيها 36.5 هكا في العرض. وال prezzo ديالو ها هو هنايا 7.50 اورو. يعني الناس اللي كيقولوا لي غاليه، لا نقصي شويه، لا ديري، يعني مثلا انا غير هاد الشيء راه كنضيع فيه. يعني الا جيت نحسب انا غير هادو بجوج، ها هي عندي 20 اورو، 20 اورو غير ديال الكرتونه وال board cake. ايوا المهم البنات، هادشي اللي خديت وشاركته معكم. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، ولا عجبكم ما تبخلوش عليا ب les likes وبارطاجيو الفيديو مع الحباب والصحاب ديالكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد.